كل عام نساو هراواتنا باش نلعبوا به في العيد في الليل 3 ايام نلعبوا سهره. سارة في هذه الترحيبه هذه نزهاو ونديروا الفرح نتاع العيد الكبير دائما بهذه سارة سرعنا فيها، وماذا بينا ما تقطعش حتى لا ما بقينا حيين.